يا صباح الخيرات. انا بس بحاول اثبت الكاميرا عشان الفيديوهات اللي فاتت كانت بتتهز. ف ايوه كده احسن. يا سلام. احلى حاجه في تونس ان الكورسات بتاعتهم بدري، فانا يا دوب لسه صاحي من النوم بقى وما فقتش، والكورس خلاص هيبقى حالا. بس هم قالوا لي الناس لسه بتدخل وفي اعداد كتير، فاول ما يخلصوا هانزل. فانا قلت انتهز الفرصه ان انا اسجل لغايه ما يكلموني وانزل. هتكلم عن مفهوم من وجهة نظري من اخطر المفاهيم في الحياة. واسمح لي، معلش احنا اخوات وحبايب، اسمح لي اشد ودنك قوي، لانك لسه جاي النهاردة، ايا كان سنك لسه جاي تعرف المعلومة دي. وانا دايما بقول للناس ان سبب كل المشاكل في الحياة، وبكرر المعلومة دي كل شوية لعل وعسى الناس كلها تنتبه ليها وقولوها لبعض وانشروها لبعض، لانها من اخطر معلومات الحياة من وجهة نظري طبعا. ان سبب المشاكل كلها حاجتين: اما نقص معلومات او معلومات مغلوطة، وده اللي مضيع الناس. النهاردة هنتكلم عن حاجة اسمها الشرك بالله والشرك مع الله، وعلاقة ده بالحرية. وطبعا ماليش دعوة بالمفهوم اللي في ذهنك، لأنه مفهوم مغلوط متوارث من الآباء والأجداد. فده رأيي طبعا، قد تكون أنت عندك رأي تاني، فاسمع مني ولك الحرية في أخذ ما تشاء. ركز في الآيات دي كده: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. آية تانية: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. هيلبس في الحيطة في الدنيا، حياته هتبقى جحيم. آية ثالثة: قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم. أول حاجة ألا تشركوا به شيئا، وبه غير معه حاجة تانية خالص. أول المحرمات يعني حرام. آية رابعة عشان بس تدرك خطورة الموضوع، وطالما الآيات بتتكرر كتير في موضوع معين، اعرف ان هو بيمس صلب الدنيا وحياتك في الدنيا قبل الآخرة. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. كلام خطير جدا. يعني هيحس انه ضايع في الدنيا، مش عارف هو فيه ايه وايه الحكاية، مهما كان بيصلي وبيصوم وبيزكي وبيربي لحيته وبتلبس النقاب وبيعملوا الشكليات وطقوس الدين. وللأسف ديننا أصبح طقوس. مفهوم الدين بسبب عدم فهم النفس البشرية أصبح شكل خارجي، مش عمق أصلي للنفس قبل الجسد. فبما ان موضوع الشرك بالله والشرك مع الله متعلق قوي بالنفس البشرية، وبما اني صعبان عليا ناس كتير جدا، يمكن المفهوم ده بصورة اعمق بقى، زائد تدريبات عملية وحاجات متعلقة بالاهداف بشرحها في كورس اسمه اختراق المجال الطاقي. ازاي تخلي بدل ما انت اللي تسعى للاهداف، الاهداف هي اللي تجيلك رغم انفها ايا كان الهدف. فانا هشرح الحتة الدينية دي عشان هي مهمة قوي في الحياة. يعني ايه شرك بالله، ويعني ايه شرك مع الله، وايه علاقة ده بالحرية؟ وده ده حاجة دينية او صلب. يعني مثلا انا بعمل فيديو عن الدين يعني شيخ مثلا، ولا حاجة متعلقة بالنفس والحياة؟ وبمناسبة الدين اصلا مفهومه الواسع هو سيستم حياة، مش تشريعات وحاجات بنعملها. والتشريعات ده جزء بسيط من اجزاء الدين. تخيلوا مثلا لو انا قلت ان واحد بيعمل شركة، وحتى هي اسمها شركة وفي واحد شريكه، فهو شريك معاه. حلو كده. ايه الفرق بقى ما بين شريك معاه وشريك به؟ الباء هنا باء الوسيلة. يعني ممكن اقول انا ذهبت بالسيارة،
أو سافرت بالطائرة، صورت بالموبايل، تكلمت بفمي أو استخدمت لساني مثلا. فالباء هنا باء الوسيلة. ففي حاجة اسمها شريك مع الله، وفي حاجة اسمها شرك بالله. يبقى الله، وتعالى الله عن ذلك، هو وسيلة الشرك. لو اديت مثال عاطفي شوية بما اننا أمة عاطفية، تخيلوا مثلا أنا ماشي في مول، وسامحيني يا مراتي، أنا ماشي في مول، لقيت بنت حلوة، عجبني شكلها، أثرني أو أثارت عقلي، يعني أثارت انتباهي، فقررت ان انا اصاحبها. وطبعا كلمة اثارت هنا في ناس للأسف بيظنوا ان كل حاجة متعلقة بالأنثى هي استثارة جنسية فقط، وده طبعا بسبب متوارث كتير برمج الناس ان اوعى وازاي، لما خلى المشكلة الجنسية متفاقمة في العالم العربي بصورة بشعة. ممكن نتكلم في ده بعدين. فأثرني جمالها، أثرني شياكتها مثلا، فأنا قررت ان انا اتعرف عليها. زوجتي هتعمل ايه؟ انا كده هأشرك معاها. متخيلين هي تبقى عامله ازاي؟ طب تخيلوا بقى ان انا قمت قايل لمراتي: شايف البنت القمر دي ما شاء الله، ايه رأيك تجيبي لي رقمها، روحي كده اتعرفي عليها وهاتي لي رقمها. هتقول لي ايه؟ يعني مش كفايه ان انت هتشرك معايا، هتشرك بيا؟ يعني انا الوسيله اللي انت هتشرك بيها، انا الوسيله اللي هتحقق بيها الشرك ده؟ ايوه، انتبهوا كده بقى. الشرك بالله هو أن يكون الله سبحانه وتعالى الوسيلة التي تشرك بها. أنت في الغالب ممكن يكون هواك شريك مع الله وأنت مش واخد بالك. دي ممكن تغفر، ممكن الله يغفرها، من ضمن الحاجات اللي بيعفو عنها ويعفو عن كثير. ممكن يغفرها لما تستغفر، لكن الحاجة اللي ربك قال لن تغفر، من وجهة نظري لن تغفر يعني، وبحكم الحالات اللي شفتها يوميا بقالي سنين، يعني لازم هتاخد العقوبة في الدنيا بحسب حجم الشرك بالله، والعقوبة هي اللي هتكفر الشيء ده، مش هيغفر. الغفران معناها عدم وقوع العقوبة عليك، لكن لن تغفر يعني هيجي لك جزائها في الدنيا وهتدوقه، وقد يكون مؤلم أكثر مما تتخيل بحجم الشرك اللي انت عملته. ففي ناس بيشركوا الهوى، وفي ناس عشان الهوى بتاعهم بيستخدموا الدين لتحقيق هواهم. يعني مثلا أم نفسها أو أب نفسه ابنه يدخل كلية معينة، يقول له: يا ابني أنا أبوك، لازم تسمع كلام ربنا، مش هيرضى عنك لو أنت ما عملتش كده. يبقى هو عشان هاوي ويهوى الكلية دي بيتعدى على حرية ابنه، وبيتعدى، أو هي الأم تتعدى على حرية ابنها وتجبره باستخدام الدين واستخدام الله لتحقيق هوايا أنا. تستغل إن الدين أمر الأبناء بالإحسان، أو واخد الكلمة دي وحقق هوايا أنا. الآباء والأمهات والله صعبانين عليا، والله بقول لكم كده عشان مصلحتكم. الآباء والأمهات اللي بيعملوا كده، تأكد إن حياتهم هتبقى كلها ذل ولخبطة في المال، أو ذل بالأمراض، أو ظروف الحياة هتقهرهم بحجم القهر. يعني مش كفاية إنك قهرت، لا ده أنت استخدمت الدين كمان وسيلة، أو الله وسيلة. ده شرك بالله لن يغفر. أو برضو أب وأم يستخدموا موضوع الطاعة ده أو البر الوالدين علشان يجبروا البنت تتجوز حد معين، أو يمنعوا البنت من الجواز من حد معين باسم الدين. فأنت الآن بتفعل قانون استحقاق العذاب والألم النفسي في الدنيا والأمراض، ولن تغفر، لازم تاخد جزاها. مثال تاني برضو، زوج بيستخدم الدين علشان يخلي مراته تسمع كلامه غصب عنها، او زوجة بتستخدم الدين عشان تخلي ولادها يسمعوا كلامها غصب عنها. وعايز اقول حتة مهمة قوي. الدين الله سبحانه وتعالى انزله لكل نفس على حدة.
يعني أنا لو عايز زوجتي تطبق الدين أو ابني يطبق الدين، لأني الله أنا بعبده، هو الإله مش هوايا الإله، هقوم داخل على ابني أو داخل على زوجتي وأنا عارف إن هي حرة، وأنا عارف إن ابني حر، وهقول له إيه؟ ابني حبيبي، الله أمرك بكذا، أنا خايف عليك، فأنا بقول لك اعمل كذا، وربنا اللي أمرك، أنا ماليش دعوة، أنت عايز تعمل تعمل، مش عايز ما تعملش. الله أمرنا بالتبليغ وقال لنا فإن تولوا فما عليك إلا البلاغ، وقال في آية تانية فإن تولوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، مش شغلك تجبر، أنت عليك تبلغ بس. فاللي بيجبر بقى باسم الدين ده بيدخل الإجبار والإكراه، وبالتالي بينفر الآخرين من الدين، فأنت أصبحت سبب رئيسي في خنقة الآخرين من الدين، وأنت بتطبق الدين غلط وتظن أنك تحسن صنعا. بالمناسبة تعالوا بقى ندخلها في حتة أعمق شوية، ويمكن تفسر لكم حاجات كتير من اللي بتحصل في الحياة دلوقتي. أي حد بيستخدم الله أو بيستخدم الدين لتحقيق هوى السلطة أو كرسي الحكم، هتلاقي دايما بيتذلوا وبيحصل لهم ضغوط ولخبطة، وربنا يسلط عليهم من يسومهم سوء العذاب في الدنيا وهم يظنون أنهم يحسنون صنعا. والله صعبانين عليا، والله بقولها من قلبي، لك أن تأخذها ولك أن تحر، تاخد المعاني اللي في الموروث. أنا بينت لك، وربنا أمرنا نبين الكلام للناس ولا نكتمه. وبالتالي أنا ممكن أكون كشخص كمواطن في الدولة من حقي إن أنا أرشح نفسي في الانتخابات، حقي الدستوري وحقي كامل في الحياة، وأحط البرنامج الانتخابي الرائع اللي يفيد الناس ويسهل حياتهم. لكن استخدمت الدين واستخدمت الله وآيات الله للوصول للحكم، ده شرك بالله، تتذل ولا يغفر، وتلاقي ربنا مكن منك أي حد في الأرض. يعني لو جبنا مثلا، ويمكن للأسف الناس اللي مش فاهمين طاقة، وده ذنبهم، هم حرين، لم يعني ضيعوا حياتهم بسبب جهلهم بهذه المعلومات الخطيرة جدا. خليهم يحاربوا الطاقة براحتهم، سيغيب عنهم هذه المفاهيم، ربما بعد 10 سنين 20 سنة بعد ما الدنيا اتلخبط معاهم يفوقوا ويدركوا بعدين يا ده فعلا الطاقة دي كانت صح، مش خزعبلات زي ما بننشر وزي ما كنا نظن أو نجهل. ففي مفهوم الطاقة إن النفس عبارة عن طاقة، أي فعل بتعمله الفعل ده بيولد طاقة ليها ميزان. وبالتالي تخيلوا كده وركزوا بالراحة كده، لو في 2000 شخص طاقتهم سلبية، غل، حقد، رغبة في الإجبار، رغبة في إكراه الناس على حاجة معينة، وفي 20 بلطجي يعني شراني، بيضرب أو بيعور أو بيقتل حتى أو بيموت، والاتنين ضد بعض، مين اللي هيخسر؟ حجم الطاقات السلبية للفريق اللي طاقته سلبية أو فيها إجبار أو إكراه هو اللي هيتهزم أمام 20 أو 30 واحد قد يكونوا بيعملوا أخطاء هم كمان. يعني لاحظوا كمان في الحياة، ويمكن تسلسل الأحداث السياسية في العالم بتاعنا يوضح لكم حاجات كتير. كل فريق كان ناوي نية بس من جوه إن هو لما يوصل للحكم مثلا، أو لما يكون في إيده سلطة يجبر الناس على الدين بحجة وهي اسمها تطبيق الشرع، تطبيق الدين. لا يا حبيبي، تطبيق الدين طبقه على نفسك وانصح غيرك، وما طبقش مالكش دعوة. لكن إذا أنت كنت تظن أن تطبيق الدين تطبيق الشرع وبالإجبار، اعرف أن بكل لحظة، والله أدرى بيك، والله أنت صعبان عليا، الله أدرى بيك ويعلم السر وأخفى. كل لحظة كنت ناوي فيها من جوه نية بس أن تجبر آخرين، اعرف أنك لو قعدت 10 سنين ولا 10 أيام ولا 10 ساعات نيتك تجبر، سيجعل الله الأحداث تدور عليك، وبعدد الأيام اللي كنت عاوز تجبر فيها الناس هتبقى مجبر، إما في سجن أو محاصر أو مضيق عليك في المال أو هربان برا الدولة بسبب جهلك بالدين واتباعك للموروث وفعل أشياء لم يأمر الدين بها.
الدين لم يأمر بالسلطة، الدين لم يأمر مثلا بالاتجاه للحكم، انت موروثك قال لك كده فانت بتتبعه. ودي يمكن حته شويه مرتبطه بالسياسه، عشان انا صعبان عليا كل اللي بيحصل لهم هذه المشاكل وهم يظنوا انهم يحسنون صنعا. عايز اختم بحاجه برضو قد تكون صادمه شويه، ان احنا موروثنا لخبط معلومات كتير، من ضمنها المعلومه الغلط اللي بتقول، من وجهة نظري برضو انها غلط، وشوف الحياة وجرب، ان انت لو انت هميت بشيء سلبي وما عملتوش مش هيجيلك جزاء، هيجيلك الجزاء لما تعمله. لكن لو هميت بشيء ايجابي وعملته وما عملتوش هتاخد الثواب، ولو عملته هتاخد ثواب اعلى. لا، الموضوع مش كده خالص. وده من وجهة نظري فهم خاطئ جدا لحديث نبوي شريف: من هم بحسنة ولم يفعلها كتبت له، وإن فعلها كتبت له أضعاف 10 أضعاف، ومن هم بسيئة ولم يفعلها لم تكتب له، ومن فعلها كتبت له سيئة واحدة. هنا بيتكلم عن الكتابة، عن الآخرة تتكتب في صحيفتك، مش بيتكلم عن الفعل وجزاؤه في الدنيا خالص. لكن الفعل وجزاؤه في الدنيا ان كل انسان اضمر في نيته رغبة في ايذاء بني ادم او انتقام منه، بيسموها بقى انا اشفي غليلي، يعني زي البلطجي بالظبط. وطبعا هيدخلها باسم الدين، وهيفهم الايات القرآنية بهذا الفهم السيء النفسي الخاطئ، فهم نفس مريضة معايا. لما ربنا يقول يشفي صدور قوم مؤمنين، مش معناها خالص ان انا افش غلي بالمفهوم البشري المريض اللي هو مرضى القلوب اللي بيعملوه ده. فبيظن ان انا، وهو ما يعرفش بقى ان هو لما يضمر هذا الغل وهذا الحقد مش مدرك ان بكل دقيقة تعدي عليك نيتك فيها غل الحد ستجذب، هتشد احداث في الواقع من نفس الدرجة، وهتجيلك انت كمان وهتقع عليك، حتى لو في النية، حتى لو جوه، لان النفس طاقتها بتتغير بمجرد الفكرة. وبالتالي ده يفسر لكم حاجات كتير بتحصل في الواقع قد تكونوا مش واخدين بالكم منها. ويا سلام بقى لو دخلت شرك بالله وسميت الغل والحقد والرغبة في الانتقام دي، سميتها اسم ديني جميل اسمه القصاص. والقصاص مختلف تماما عن هذه الخزعبلات المريضة نفسيا. وبالتالي كل من يسمي هذا الغل والحقد الدفين رغبة لإشباع الهوى المريض، الهوى المريض لا يشبع إلا بالقتل والدم، وبالتالي سميها اسم قصاص. هنا دخلت في شرك بالله، هتزود الطينة بلة ولن تغفر، وهتلاقي حياتك بقت مشقة وجحيم، وربنا سيسلط عليك كل الناس في الأرض. النقطة المهمة اللي عايز أختم بيها برضو، إن طبعا آية قرآنية بتشير المفهوم الخطير ده. آية بتقول: وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لو انت طلعته ولا خفيته ربنا هيحاسبك، والحساب غير تكتب خالص. ويغفر لمن يشاء هنا من وجهة نظري طبعا يغفر لمن يشاء المغفرة، ويعذب من يشاء يعني ويعذب من يشاء العذاب، اللي هيطنش بقى ومش هيستغفر وهيقول لك لا ده شاء العذاب فسيعذب. لكن شاء المغفرة أول ما سمع الفيديو أو أول ما عرف معلومة بسرعة استغفر وتاب، يبقى شاء المغفرة ربنا هيغفر له ومش هيحاسبه على كل اللي فات ده. فأنا عايز أقول لك حتة مهمة قوي: إذا كنت بتعبد الله أو بتعبد من دونه أولياء، الله قال لك: إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. والموروث والآباء والأجداد قالوا لك الآية دي ملغية، الآية دي منسوخة، في آية تانية نسختها. فشوف انت تسمع كلام مين وبتعبد كلام مين، وازاي جرؤت انك تخلي بشر يلغوا لك آيات قرآنية من غير دليل. يعني لازم دليل، يعني ربنا اللي يقول لك الآية دي ملغية ودي اللي بدلها، أو سيدنا محمد الرسول عليه الصلاة والسلام يقول لك دي ملغية يا جماعة وهنحط دي مكانها. لكن حد بقى تفكيره، يعني الغريب ان هما بيقولوا لا تفكر، ولما بيفكروا بيلغوا آيات. شفت الكارثة؟ بيطلبوا من الناس أن لا يفكروا، ثم عندما يفكرون بيلغوا آيات قرآنية.
كل ما ألغي ده ناتج عن تفكير بشري، ولك أن تختار إما أن تعبد الله وتكون حر بعبادة الله، أو تعبد الموروث وتكون عبد ذليل بعبادة أو بعبودية غير الله. كن حر، لا تجبر أحد إن أردت أن تنعم بنعيم جنة الدنيا وحرية الدنيا. من مدينة الحمامات بتونس، مش عارف لسه ما كلمونيش ليه، أحمد عمارة. أشوفكم على خير.